السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ امور هانيه. نتمنى تكونوا بخير ونتمنى يكون نهاركم زوين وعامر بالايجابيه وبالافاده والاستفاده. اليوم غادي نبدا واحد الدرس في سهل ممتنع، على السهل ممتنع. بحال الدرس السابق. يعني الناس اللي كيتفرجوا في هذا الدرس وما شافوش الدرس الاولاني يرجعوا يشوفوه، وغادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. هذه من جهه اخرى هذا الدرس كيوقع فيه مشكل في بزاف في لا ريداكسيون، بزاف في لا ديكتي. ملي كيمني علينا شي واحد ما كنعرفوش واش نديرو الكلمه الاولانيه ولا الكلمه الثانيه. ما غاديش نسميها كلمه، غنقول كلمه، حيت لي دو بتي مو كل كلمه فيها حرف. واخا فيها حرف راه تعتبر كلمه امو. هاد لي دو مو، هاد لي دو بتيت لتر كنطقوهم بنفس الطريقه، ولكن ما كنكتبوهمش بنفس الطريقه وما عندهمش نفس المعنى وما عندهمش لا ميم فونكسيون غراماتيكال دون لا فراز. سي بون، كنطقوهم نفس النطق، ولكن هاد المعنى والكتابه والوظيفه داخل الجمله ماشي هي لا ميم. امتى غادي نديروا الكلمه الاولى ولا الكلمه الثانيه؟ كلشي هادشي غادي نتعرفوا عليه ان شاء الله في هاد لا فيديو. بون، شنو هما هاد الكلمات؟ كما قلت لكم، ها هو غير هاد الحرف الصغير اللي هو ا اكسون، وهاد لو ا سانز اكسون. نتعرفوا على اشنا هي كيلي لا ديفيرونس، اشنا هو الفرق بين هادي وبين الاخرى، امتى كنديروا هادي وامتى كنديروا الاخرى. Les mots a et a sont des homophones grammaticaux, c'est-à-dire qui n'ont pas la même fonction grammaticale dans la phrase. Homophone grammatical هما بجوجهم homophone، حيت كنطقوهم كنقولوا a et a، ولكن هذيك sans accent والاخرى avec accent. homophone grammatical ما عندهمش la même fonction grammaticale في الجملة. يعني a sans accent provient du verbe avoir conjugué au présent de l'indicatif il a, et a avec accent est une préposition. Le a sans accent provient جايلينا من le verbe avoir conjugué في le présent de l'indicatif. بحال le est هذاك le verbe être، وهاد le a هاد la petite a sans accent راه le verbe avoir هذا مصرف لينا في le présent de l'indicatif. كنقولوا j'ai، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ont. يعني il a عنده، j'ai عندي. وعندنا لو ا اكسون اللي هي سي اون بريبوزيسيون، ماشي بروبوزيسيون، سي اون بريبوزيسيون. هذه كنستعملوها بزاف ديال الجمل. مثلا في العربيه كنقولوا غادي نمشي للمدرسه، ساذهب الى المدرسه. مثلا كنقولوا جو في ا ليكول، هاد لو ا اكسون كنستعملوها مع ليكول، مع لي نون، ومع حتى لي فيرب في الانفينيتيف. ماشي بحال لو ا، هذا لو ا سي ان فيرب كونجوغي، ماشي في الانفينيتيف، سي ان فيرب كونجوغي. اشنا هي لا فاصون بور ديستانغي هاد لي دو؟ ديستانغي نميزو ولا ديفيرونسيي. كيفاش غادي نميزو؟ عندنا واحد الطريقه بسيطه. لا فاصون لا بلو سامبل بور لي ديستانغي هي de mettre la phrase dans un autre temps comme l'imparfait. دابا عندنا جمله غادي نحطو هذاك الجمله في واحد لو طون اللي هو l'imparfait، وإلا ولات لينا افي a été، donc là il s'agit de a sans accent، tandis que a ne change pas، tandis que في حين انه هاد لو ا اكسون كتبقى هي. الا ما تبدلت ليناش هاد لو ا، راه كنديرو ا اكسون، تبدلت لينا ورجعت لينا افي، دونك راه غنديرو ا sans accent اللي هو لو verbe avoir. des exemples كنقولوا il a dit de ne pas s'en faire، حولناها ولات لينا il avait dit de ne pas s'en faire. دونك هنايا راه عندنا لو ا sans accent اللي هو لو verbe. وديجا خاصنا نردوا البال لهاد لو برونون هاد لو برونون اوتوماتيكمون راه غادي تبعو لو verbe. الجمله بلا فعل راه ناقصه في المعنى، ما كاينش عندنا لو سونس الا ما كاينش لو verbe داخل الجمله. دونك هنايا كنقولوا il a
sans accent ماشي avec l'accent ورجعت لينا افي دي يعني افي في l'imparfait donc هاد لو ا غنديرو لو ا sans accent. هذا المثال الاول. المثال الثاني il ne pense qu'à manger. شوفوا هنايا هاد لو ا accent واشنو تابعها؟ راه تابعها le verbe في l'infinitif. il ne pense qu'à dormir تابعها le verbe في l'infinitif. هنايا entre parenthèses شنو قالوا لنا هنايا؟ on remplace par un autre verbe. لا اي فعل حطيتيه هنايا كتبقى هاد لو ا هي لا ميم لو ا accent. il ne pense qu'à manger. شي واحد مثلا عزيزه عليه الماكله ما كيفكر في حتى شي حاجه كيفكر غير في الماكله يعني il ne pense qu'à manger ما كيفكرش غير هذيك غير في الماكله. il ne pense qu'à dormir ما كيفكر في غير انه ينعس. سي بون. هاد لو ا اكسون كتكون موراها لانفينيتيف وهاد لو ا سانز اكسون كيكون موراها لو بارتيسيپ باسé. remarque on écrit toujours a avec accent devant un infinitif et a devant un participe passé. هادي ردوا ليها البال. حنا دابا غير في لي فيرب ما هضرناش على لي نون. راه كنقولوا جو في ا ليكول ب ا اكسون ماشي ب ا سونز اكسون ولكن الا عندنا لي فيرب وما عرفناش واش نديرو ا اكسون ولا ا سونز اكسون راه لو ا اكسون راه كيكون موراه لانفينيتيف ما كيكونش من وراه الفعل مصرف. وهاد لو ا كيكون موراه لو بارتيسيپ باسé ما كيكونش موراها لانفينيتيف. هادي خاصنا نردوا ليها البال. à retenir. qu'est-ce qu'on va retenir اشنو خاصنا نديرو في بالنا؟ اولا on utilise a sans accent quand il s'agit du verbe avoir. si au passé on peut dire avait il s'agit de a. امتى كنستعملو a sans accent؟ الا كاين عندنا لو verbe avoir. الا في الوقت في الزمن ديال الماضي حيت l'imparfait c'est un temps du passé. c'est bon. الا رجعناها ولات لينا si on peut dire avait الا ممكن لينا نديرو avait يعني راه il s'agit de a راه خاصنا نديرو le a sans accent. pardon. le a avec accent est la préposition et non pas le verbe. هذا c'est une préposition ماشي فعل. au passé on ne peut pas mettre avait. الا كانت عندنا شي جمله مثلا فيها ما عرفناش شنو غادي نديرو مثلا هادي ما يمكنناش نحولوها وتولينا افي امبوسيبل حيت هادي بريبوزيسيون وهذا لو فيرب افوار في لامبارفي. الا ولا لينا افي راه غنديرو ا سونز اكسون. الا بقات لينا كيما هي راه كتبقى لينا كنديرو لو ا افيك اكسون. وديجا نديرو في بالنا بان لو ا اكسون راه كيتبعو لانفينيتيف ولو ا سونز اكسون كيتبعو لو بارتيسيپ باسي. هادشي راه خاصو يتحفظ عن ظهر القلب باش ما نديروش الاخطاء ويكون عندنا مشاكل في اللغه. غادي نمشيو ل كيلكو فراز وغادي نديروهم اونصومبل وكون دابيتود. غادي نخلي لكم تمارين في صندوق الوصف وغادي نخلي لكم لو لين ديال الدرس ديال لو اس تي او تي لا كونجونكسيون دو كورديناسيون. يعني الناس اللي كيشوفوا هذا الدرس هذا خاصهم يرجعوا ضروري للدرس الاخر حيت نفس الشيء اي و اي ا سي بون. هاد الربعه كنطقوهم بنفس زعما اي و اي كنطقوهم بنفس نفس النطق ولكن ما عندهمش نفس المعنى وما عندهمش انسي دو سويت الحوايج اللي قلناهم. دونك نشوفوا هاد الجمل. إيلين un chat et 3 hamsters. et 3 hamsters. ما درناش لا ليزون هنايا. هذا الدرس تا هو غادي نطرق ليه. هذا لو اش سي ان اش اسبيري ما غاديش نقولوا 3 hamsters. سي ان اش اسبيري ماشي اش ميوي. سي بون. هذه entre parenthèses. إيلين a un chat et 3 hamsters. اين غادي نديرو؟ واش هاد الجمله فيها الفعل؟ ما كاينش فيها الفعل والجمله بدون فعل ما عندها حتى معنى. دونك هنايا راه خاصنا الفعل اللي هو ا هو لو فيرب افوار في البريزون دو لانديكاتيف. علاش درنا ا؟ حيت الين غادي نعوضوها ب ال او دوز ال او هي ولا الين سي ان نون بروبر. دونك غادي نديرو ا ونديروها بلو روج. هيا 2 samedi prochain Claude va à la plage. samedi prochain السبت الجاي كلود غادي يمشي للشاطئ غادي يمشي يتبحر. دونك اين اللي غنديرو هنايا؟
Claude déjà ها هو وفا هو le verbe aller. غادي نديرو لا بريبوزيسيون. فين غيمشي هاد السيد؟ غادي يمشي للبحر. دونك غادي نديرو ا accent. Il a 10 ans et moi j'en aurai 12 le mois prochain. هو عنده 10 سنين وانا غادي تكون عندي 12 عام. ماشي انا هذا اللي كيهضر في لا تروازيام فراز. غادي يكون عندي 12 لو موا بروشان الشهر الجاي. دونك عندنا هنايا لو il اللي هو لو برونون راه خاصو يتبعو ان فيرب ولو فيرب هنايا هو ا. هذا لو فيرب avoir في لو بريزون دو l'indicatif. ديما نردو البال دائما نقسمو الجمله. Je fais de la marche à pied pour garder la forme. Je, le pronom, le sujet, fait هو le verbe faire. De la marche à pied pour garder la forme. غادي نديرو هنايا le a. Accent, c'est une préposition. كنمشي على جلية. Moi, je préfère faire des balades à cheval. À cheval. هنا عندنا c'est un. عندنا هنايا c'est un nom. وهنا غادي نديرو a. اللي هو هذا. C'est une préposition. Le a accent. C'est bon, ما غاديش نديرو le a sans accent. Michael a une maison en Normandie depuis 3 ans. Michael هو le sujet وغادي نعوضوه ب il وهنايا خاصنا le verbe اللي هو هاد le petit a. donc غادي نديرو ميكايل حيدنا لي le l نزيدوها وهنايا عندنا le a. ما غاديش نديرو ا اكسون حيت المعنى ما غاديش يكون هو هذاك وديجا عندنا هنايا ما كاينش لو فيرب دونك خاصنا لو فيرب باش نكملو لو سونس دو لا فراز. est-il rentré tard؟ واش دخل معطل؟ نو ا 8h دي سواري. متى دخل هاد السيد؟ دخل في 8 ديال الليل. دونك هنا غادي نديرو لا بريبوزيسيون. ديما شوفوا المعنى الا تخربق دونك عندكم خطأ. Il donne à manger aux poules chaque matin. كيعطي الدجاج ياكلو كل صباح. Il donne عندنا هنايا لو برونون وعندنا هنايا لو فيرب. Il donne à manger. هذه اللي غاصنا نديرو هنايا لا بريبوزيسيون وعندنا هنايا لانفينيتيف. دونك هنايا قدامها ما غاديش نديرو ا سونز اكسون ولكن غنديرو ا اكسون. لا بريبوزيسيون. Hervé part à New York pour ses études. Hervé غادي يمشي لنيويورك باش يكمل الدراسات ديالو. دونك ا عندنا هنايا البلاصه لوندروا ولا لا فيل. غادي نديرو هنايا ا اكسون. هنايا عندنا لو فيرب ديجا دونك غادي ما غاديش نديرو ا سونز اكسون. غادي نديرو لا بريبوزيسيون. فين غيمشي هاد السيد؟ الى نيويورك. إريك هذه اخر جمله a été pris la main dans le sac. إريك غادي نعوضوه ب il. سي بون وغنديرو هاد لو ا. علاش غنديرو هاد لو ا؟ حيت عندنا هنايا لو بارتيسيب باسي وقلنا بان لو ا سونز اكسون كيكون قبل من لو بارتيسيب باسي وإلا كان عندنا لانفينيتيف كنديرو ا اكسون. سي اون بريبوزيسيون. لو ا غادي نديرو اون روج. سي بون نديرو اونغيستري. بون الدرس ديالنا اليوم ها هو كمل ساهل وما فيش تعقيدات. خاصنا on doit retenir toutes les règles que j'ai citées avant. C'est bon, on doit les retenir par cœur باش ما نبقاوش نديرو اخطاء لا في ا اكسون و ا سونز اكسون ولا لو اس تي ولا لو او تي. راه كتكون عندنا ليكسبرسيون ايكريت. راه ملي كنديرو او تي في بلاصه او اس تي راه كتكون القضيه ماشي هي هذيك وكيمشيو لينا النقاط في هاد الحويجات الصغيورين اللي كنحقروهم ما خاصناش نحقروهم. دونك نحاولوا ما امكن نردوا البال القواعد نحفظوهم باش ما نبقاوش نديروا هاد الاخطاء. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا الدرس ديال اليوم. اللي ما شافش الدرس الاولاني تاع اي ارجع ليه باش يشوفوا. تهلاو في راسكم وفي امان الله.